السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قصيدتي عنوانها زغاريد النصر. الجابري بيقول عمركم طول. تم النصر، تم النصر على الزعران بالجزيرة، وارتفع علمنا فوق روسهم خفاق، وصفق للنصر الشرع مع وزيره، ومظلوم عبدي من صدمته فاق. شياطين أهدافهم كانت خطيرة، انفصاليين كما الهجري البواق. لوث أحرار الدروز أزعج الجيرة، ما يستحي بصوته الخاين النهاك. كل خاين لسوريا يلقى مصيره، زغاريد للشهيد اللي فاح بعبيره. جاب النصر هو بالجنة برواق، مع اللي زار حوران حلوة الديرة. من بعد الزيارة، من بعد الزيارة صعد للرب ببراق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله سوريا كاملة موحدة بشعبها الطيب تبدأ مسيرة الإصلاح والازدهار، وكل واحد يعيش فيها مسرور وعايش بعدل، ما في فرق بين سني ودرزي وعلوي، كل المكونات سوريين. تحية كبيرة للشعب السوري البطل. السلام عليكم.